بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. يخبر سبحانه وتعالى أن من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، فتعهد الله تبارك وتعالى قال: فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. جاء هذا بعد أمر الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين بأن يقوموا بما أمرهم الله تبارك وتعالى به وينتهوا عما نهاهم الله عنه، ويلتزموا بكل ما عاهدوا بعضهم بعضا عليه. قال جل وعلا: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. هذه أوامر الله ونواهيه، هذه الآية الجامعة التي جمعت كل الأوامر وكل النواهي. أجمل الله تبارك وتعالى كل أوامره ونواهيه في هذه الآية. ثم أمر الله تبارك وتعالى بأن نفي بما عاهد بعضنا بعضا عليه، قال: وأوفوا بعهد الله. نسب الله تبارك وتعالى هذا العهد، وإن كان يقع بين البشر، إليه، لأنه قد جعل الله تبارك وتعالى شهيدا وكفيلا عليه. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. وضرب مثل لمن ينقض عهده بتلك الخرقاء التي تتعب في نسج وغزل صوفها ثم تعود فتنقضه مرة ثانية، فكأن من نقض عهده كان هذا مثله، قد نقض أمرا قد أحكمه وله الأجر والثواب به عند الله تبارك وتعالى، فلما نقضه نقض ما له من ثواب ومنزله وقدم عند الرب جل وعلا. وأكد الله تبارك وتعالى هذا الأمر بأن المؤمن إذا عاهد وإذا أقسم على أمر من الأمور، هذا أصبح يمين الله تبارك وتعالى إياه أن ينقض ذلك. قال: ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا. إياك وإن أعطيت الدنيا لتنقض عهدك الذي عاهدته مع أحد، لو أعطيت الدنيا كلها هي ثمن قليل بالنسبة لما عندك إذا التزمت بعهدك مع الله تبارك وتعالى، فإنك قد أخذت ثمن قليل، أخذت الدنيا في مقابل ترك الجنة، والجنة أعظم منها. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد، مهما أخذت من الدنيا فإنه إلى نفاد، وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صبروا على الطاعة وصبروا على إنفاذ العهود التي عاهدوا عليها حتى يؤدوها مهما كان في وراءها من التزام وشدة. ثم الله تبارك وتعالى بين سنته وجزاءه وإحسانه لعباده المؤمنين في الدنيا والآخرة. قال: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. من صيغ العموم، كل مؤمن يعمل صالح،
الأعمال الصالحة من ذكر أو أنثى، سواء كان هذا العامل ذكرا أو أنثى وهو مؤمن، شرط أن يكون مؤمنا، لأن عمل صالح بر الوالدين، صدق حديث، أي أمر من الأمور الصالحة لو عملها غير المؤمن فإن ثوابه لها في الدنيا ولا يعطى عند الله ثوابا في الآخرة. أما الذي ينال هذا الثواب الدنيوي والأخروي إنما هو المؤمن. قال وهو مؤمن حال كونه مؤمن بالله تبارك وتعالى. قال جل وعلا فلنحيينه حياة طيبة. هذا وعد من الله تبارك وتعالى وتأكيد بأنه يحيي الحياة الطيبة. الحياة الطيبة هي ليست الحياة الطيبة هي المرفهة، وإنما الحياة الطيبة هي التي يعني تمتاز بالطيبة ضد الخبث. وحياة المؤمن هي الطيبة، وذلك أنه عرف ربه، عرف طريقه، عرف الصراط، امتلأ قلبه بالإيمان بالله تبارك وتعالى ومحبته، كل ما يؤديه من العمل له، وكل ما يناله من خير أو شر له، فهو في حسن دائم. إن أصابته حسنة شكر الله كانت له أجر، إن أصابته سيئة وصبر عليها كان له بها أجر، فأمره كله له خير. فهذه الحياة الطيبة. فإذا حتى ما يناله من الفتن والبلايا والمحن هي خير له، فهذه الحياة الطيبة. الله يخبر بأنه سيحيي هذه الحياة الطيبة، حياة الهداية والتوفيق والأمن والطمأنينة إلى الله تبارك وتعالى، والثبات على الدين والسير عليه، والاطمئنان إلى الرب، والسعادة الداخلية التي لا يشعر بها غير المؤمن. كما كان يقول يعني بعضهم والله إننا لفي سعادة لو علمها الملوك وأبناء الملوك لقاتلون عليها بالسيوف. يقول احنا في سعادة ما يحس بها غيرنا. فالمؤمن هكذا، المؤمن الراضي هو في سعادة لا يحس بها إلا من عرف حقيقة الإيمان. 3 من وجدهن وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليهم ما سواهم، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. فهذه مفهوم الحياة الطيبة. ليست الحياة الطيبة هي الحياة يعني المرفهة، أن الله تبارك وتعالى يرزقه من الطيبات في ركوبه ومسكنه وتنقله وتنعمه. ليست هذه هي مفهوم الحياة الطيبة، بل قد يكون الإنسان يعني يجمع له هذه الأسباب الدنيوية ولا تحصل له الحياة الطيبة، تكون حياته خبيثة. حياته خبيثة لأنها حياة كفر. إذا كان كافر بالله تبارك وتعالى، معاند لأمر الله تبارك وتعالى، غارق في معاصي الرب تبارك وتعالى، في الفواحش، تكون حياة هواء ما نهت. ولا يمكن لمثل هذا أن يشعر بأي يعني بالسعادة الحقيقية، وإنما يشعر باللذة والمتعة، وقد يكون بالفرح والسرور، لكنه في حقيقة أمره لا يحيا حياة طيبة، وإنما حياة خبيثة. ولا يمكن أن نشعر بمسمى السعادة الحقيقية. السعيد التقي هو السعيد، الذي يخاف الله تبارك وتعالى هو السعيد حقا. وأما كل من لا يخاف الله تبارك وتعالى فهو شقي، كما قال جل وعلا: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. فهي معيشة ضنك، وهذا يعلمه كل من يعلم حقائق عيش الناس من الكفار والبعيدين عن الله تبارك وتعالى، فإنهم يعيشون الضنك وإن كانوا في ظاهر الأمر ممن خولهم الله تبارك وتعالى كثيرا من النعم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. إذن خذ الحسنين، نجزينهم في الآخرة، أجرهم أجر من الله، والله الذي سيعطي الأجر. الإنسان عندما يستخدم غيره ويأمره بأمر يؤدي خدمة له يعطيه أجر، لكن مهما كان الإنسان كريما وغنيا وأعطى أجر لغيره كم سيعطيه؟ مهما أعطاه ملايين، هذه لا يمكن أن تقارن بأجر يعطيه الرب تبارك وتعالى للعبد المؤمن. فأجر الله تبارك وتعالى شيء عظيم جدا. الجنة التي يعني موضع الصوت فيها خير من الدنيا وما فيها.
المرأة في الجنة نصيفها على رأسها لو قدر هو خير من الدنيا وما فيها. فهذا أمر. ثم خلود دائم، خلود دائم، ليس ل1000 سنة و2000 ومليون ومليار، بل خلود لا ينقطع. فالله هو الذي سيجزي، قال ولنجزينهم، الله هو الذي سيجزيهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون، بأحسن ما كانوا يعملون، بعملهم هذا الحسن الذي أدوه من إيمانهم بالله تبارك وتعالى وعمل الصالحات، فنعطيهم أجر دير. وقد أخبر الله تبارك وتعالى بأنهم يعطيهم الأجر على كل خير فعلوه ولو مثقال ذر، ولو كان هذا الخير بمثقال الذر، وزن نملة، الذرة النمل، لو وزنها من الخير فعلوه، لو تصدق بتمرة واحدة فإن التمرة واحدة فيها لعله عشرات الألوف من مثقال الذر، فهذا يعطاه بخطوة واحدة يخطوها إلى الصلاة يأخذ أجر عليه، بتسبيحة واحدة قال سبحان الله الحمد لله، هذه يأخذ أجر عليه وأجر عظيم. كلمتان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، فهي خفيفة على اللسان وهي حبيبة إلى الرحمن وهي ثقيلة في الميزان، ثقيلتان في الميزان، وهو أمر لم يكلف المؤمن كلفة، ما فيه كلفة شديدة عندما يقول سبحان الله والحمد لله. وهذه الباقيات الصالحات يأخذ عليها أجر عظيم جدا، علما أنها لا تكلفه من حيث الجهد والكلفة، لا تكلفه حركة لسان قليلة ووقت قليل. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم جزء صغير من الدقيقة، لحظة. فهذا أمر عظيم، فالله يقول لنجزيهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون ولكل شيء. هذا وعد عظيم من الله تبارك وتعالى. إذن وشتان بين حال المؤمن وبين حال الكافر. ثم بعد ذلك ذكر الله تبارك وتعالى أفضل وأعظم عمل العبد وهو قراءة القرآن، فوجه الله تبارك وتعالى الخطاب لرسوله صلوات الله والسلام عليه بأن كيفية المحافظة على هذا العمل العظيم الذي هو من خير، بل خير عمل المؤمن. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. إذن يا أيها المؤمن، يا من عرفت الطريق، يا من ستجزى هذا الجزاء، فإذا قرأت القرآن الذي هو كلام الله تبارك وتعالى سمي قرآنا لعظمة قراءته، يقرأ في السماء من الملائكة ويقرأ في الأرض من المؤمنين على مدى هذه العصور. ليس هناك كتاب يقرأ كما يقرأ هذا الكتاب، جعل الله تبارك وتعالى لهذا الكتاب قراءة، فيقرأه القارئون ليلا ونهارا، القارئون المؤمنون بهذا. سمي قرآنا بأنه أكثر الكتب قراءة، يقرأ في السماء في صحف مكرمة بأيدي سفرة كرام بررة يقرؤونه، ويقرأ هنا في الأرض، قرئ على لسان النبي محمد صلوات الله والسلام عليه، ثم قرأه القارئون جيل بعد جيل، القراء من يد. كان بعضهم يقرأ القرآن كله في ليلة واحدة، وبعضهم في 3 ليالي، وبعضهم في أسبوع، وبعضهم في شهر. ووجد هذا بحمد الله تبارك وتعالى على مدار الزمان من يفعل هذا مع كتاب الله تبارك وتعالى. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، وذلك أن الشيطان مجرم حريص على صد الإنسان عن طريق الله تبارك وتعالى، وحريص على إفساد عمل المؤمن، فهو يقعد له عند كل عمل خير، يقعد له عند الصلاة ليفسد عليه صلاته، يقعد له عند الصدقة ليصرفه عنها، ليحولها، ليمن بها، يقعد له عند الجهاد، قل له أولادك، زوجتك، كل عمل من أعمال الخير يقعد له عند القرآن تثبيطا
إدخالا للشكوك فيه، شغلا له منافذه الشريرة للصرف والصد عن كتاب الله. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. شرع لنا وأمرنا هنا بأن نستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. والاستعاذة طلب العوذ، والعوذ هو اللجوء، يعني التجئ إلى الله. وذلك أن هذا الشيطان عدو، حيلة الإنسان في دفعه بنفسه ما في حيلة، لأنها لا يراه، وهو يدخل كل مكان في جسده ويجري من ابن آدم، كما قال النبي: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. والدم لا يترك مكان في جسم الإنسان إلا يدخل فيه، من منبت الشعرة إلى الظفر إلى كل يعني مسام الجلد. شعيرات الدم إنما هي يعني تسير في كل خلايا الإنسان. الشيطان كذلك، الشيطان له قدرة على الدخول إلى يعني منافذ الإنسان. إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. وهو جاثم على قلب ابن آدم، كما قال النبي: الشيطان جاثم على قلب ابن آدم، فإذا ذكر الله خنس، وإذا نسي وسوس. إذن هو جالس ومراقب وتابع وقرين للإنسان، فهو الوسواس الخناس. فعند القرآن أمر الله تبارك وتعالى قبل أن نشرع في قراءة القرآن نقول: أعوذ بالله، أعوذ به، ألوذ به، لأن هذا الشيطان لا أراه، وله مداخل يعني شديدة، له مداخل على العبد شديدة، قد لا تخفى على حتى المؤمن الحريص قد تخفى عليه. فلذلك أمرنا هنا بأن نلجأ إلى الله، اللجئ إلى، فاستعذ بالله، لجئ إلى الله، لأنه لا يحمي من هذا الشيطان إلا الرب سبحانه وتعالى. فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. الشيطان هذا جنس الشياطين، رأسهم إبليس وهؤلاء ذريته وأعوانه. الرجيم المرجوم، مرجوم ومبعد عن طريق الرب سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. يخبر جل وعلا بأنه ليس له سلطان، سلطة وقهر وتسلط على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. المؤمنون المتوكلون على الله تبارك وتعالى، الذين سلموا أمورهم لله وآمنوا بالله تبارك وتعالى، فإن الشيطان لا سلطان له عليه. بالتشكيك، بالصرف عن الحق، بحرفهم عن الطريق، هذا ماله، ليس له سلطان على ذلك. فهم هؤلاء المؤمنون يعني في عصمة منه، بعصمة الرب تبارك وتعالى. إنما سلطانه على الذين يتولونه. إنما سلطانه، حصر الله تبارك وتعالى سلطان الشيطان على الذين يتولونه، أهل ولايته. والذين يتولونه الذين خلاص أحبوه ووالوه وأطاعوا أمره وساروا في طريقه، وزين لهم الشر فأخذوه ونالوه، فأصبحوا بينهم وبين الشيطان ولاية محبة ونصرة بينهم وبينه. فهذا خلاص، هذا قد أسلم قياده له، والشيطان اجتذبه وسار خلفه. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. الذين هم به مشركون، أشركوا يعني هذا الشيطان وجعلوه شريك للرب تبارك وتعالى، فأطاعوه ووالوه وأخذوه، كأنه أصبح إلههم ومعبودهم مع الرب تبارك وتعالى. إذن المؤمن إن شاء الله في حماية الله تبارك وتعالى، والشيطان هذا قد يعني أصبح له سلطان. وسلطان الشيطان ليس سلطة مادية قهرية، وإنما سلطة وسوسة وتزيين وتجميل للشر. وهذا الكافر والغافل عن الله تبارك وتعالى يتبع فيها.
كما يقول الشيطان يوم القيامة لأتباعه: وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فهم دعاهم الشيطان واستجابوا له وساروا فأصبح له سلطان بهذا، فأصبح سلطانه سلطان الوسوسة، وهم اتبعوا في هذا لما زين لهم اتبعوا في هذا، فأصبحوا على هذا النحو من أوليائه. ثم قال جل وعلا مبينا هذه الشبهة التي يعني يقول بها أولياء الشيطان وأولياؤه على القرآن. قال جل وعلا: وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم ما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم ما ينزل، فإن الله تبارك وتعالى ينسخ بعض الآيات بالبعض الآخر، كما أحكام في أول الإسلام كانت مناسبة لحال المؤمنين، ثم نسخها الله تبارك وتعالى بعد أن تغير هذا الحال بغيرها، كالخمر التي كانت في أول الإسلام مباحة يشربها المسلمون، ثم أنزل الله تبارك وتعالى بعد ذلك يعني نسخها ومباحة، بل إن الله تبارك وتعالى امتن بها على يعني الناس بأنها هم اتخذوها من هذه النعم. قال: ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. ثم جاء الأمر الإلهي: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. ثم انتقل بعد ذلك إلى الأمر النهائي في تحريم الخمر: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. فأصبحت آية مكان آية. الأمر بالإعراض عن الكفار وعدم مقابلة يعني أذاهم وسيئاتهم ب يعني دفاع المسلمين عن أنفسهم، الله تبارك وتعالى نسخها. قال: أذن الذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. فالرب تبارك وتعالى يعني يبدل من آياته. التبديل هنا يعني إنما هو نسخ وإحلال حكم بعد حكم آخر، وإنما هو في الأحكام وليس في الأخبار، فإن أخبار الله تبارك وتعالى لا تنسخ. إذا أخبر الله تبارك وتعالى بخبر فإن أخبار الله تبارك وتعالى كلها صدق، والأخبار لا يدخلها نسخ ولا يدخلها تبديل، فإن الله لا يبدل القول لديه في الخبر. أخبر بأن المؤمن ينال الجنة، هذا انتهى، وأخبر بأن الكافر مرده للنار، نعم، وأخبر خبر بأن هذا يموت على الكفر، يموت على الكفر ولا بد. فعندما يقول الله: تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب، هذا خبر لا بد أن يكون، ووقع الأمر يقع الأمر كما أخبر الله تبارك وتعالى. فأخبار الله تبارك وتعالى لا يدخلها النسخ، وإنما يدخل النسخ في الأحكام. في الأحكام يعني حكم يكون حلال ثم يحرم بعد ذلك، حكم يكون حرام ثم يحل بعد ذلك، أمر يكون مقيد بقيد يفك هذا القيد بعد ذلك ونحو هذا. قال جل وعلا: وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم ما ينزل، فإن الله تبارك وتعالى هو الذي يبدله، أعلم بما ينزل وأعلم يعني بتنزيله، وهو الحكيم جل وعلا، كما قال جل وعلا: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. فالله على كل شيء قدير سبحانه وتعالى، وهو ينسخ آية ويجعلها محل آية وحكم محل حكم، فالله تبارك وتعالى أعلم بما ينزل. قالوا إنما أنت مفتر، قال يعني هؤلاء المجرمون الكفار: إنما أنت مفتر، إنما أنت يعني يا أيها النبي مفتر، يعني المفتري الكذاب. قال جل وعلا: بل أكثرهم لا يعلمون، يعني لا يعلمون الحق ولا يعلمون أن هذا من الله تبارك وتعالى. واتهامهم للنبي لا شك أنه دليل يعني جهل وحمق وظلم، فإن هذا النبي كل يعني أدلة صدقه قائمة من كل الوجوه، ولا يمكن أن يتطرق يعني ذو عقل إلى أن يعني تطرق إليه شك في صدق النبي صلوات الله وسلامه عليه. قال: قل لهم قل نزله روح القدس من ربك بالحق.
الذي نزل هذا القرآن هو روح القدس جبريل عليه السلام، سمي روحا ومنسوب إلى الله روح الله لأنه ينزل بالروح، ينزل بالوحي، والوحي هو الروح الذي يحيي الله تبارك وتعالى به موات القلوب. والقدس المقدس المنزه عن كل عيب، عن كل نقص، منزه عن النقص والعيب، منزه عن الكذب وعن أن يفتري على الله تبارك وتعالى. قل نزله روح القدس من ربك رب العالمين سبحانه وتعالى، ربي محمد، نسب الله تبارك وتعالى محمدا إليه سبحانه وتعالى، فهو نازل من الله تبارك وتعالى رب النبي. قل نزله روح القدس من ربك بالحق، يعني حال كون نزوله حق، وكذلك محتواه، والذي نزل به القرآن من الله تبارك وتعالى حق. قال جل وعلا ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ليثبت الذين آمنوا، يثبتهم على الدين، يعني يجعلهم يتمسكون به تمسك ثابت الذي لا يتزعزع عنه. ليثبت الذين آمنوا، ومن هذا التثبيت أن ينزل القرآن على هذا النحو، وأن يكون هناك نسخ لبعض الأحكام على هذا النحو، فإن هذا فيه تثبيت لأمر المؤمنين على الإيمان. فإنه كلما نزل الحكم المناسب في الوقت يعني المناسب بعد أن يتأهل المؤمنون يكون هذا تثبيتا. فإنه مثلا لو أن الخمر حرمت من أول يعني البعثة، من أول ما بعث النبي صلى الله عليه وسلم فاجأ الناس وأعلمهم أن الخمر يعني قد حرمها الله تبارك وتعالى، فإن هذا قد لا يدخل الإيمان أحد، وقد لا يبقى كذلك على الإيمان أحد. فإن الخمر كانت مستشرية في المجتمع العربي استشراء بليغا، ووصلت يعني إلى حد خلاص أصبحت هي يعني حلمهم وشهوتهم وحياتهم ومنتدياتهم تكون عليها. فهي يعني شراب الأندية، يشربونها صباحا ويشربونها مساء، غبوقهم في المساء وصبوحهم في الصباح، ويتغنون بها، وهي جزء من القصيدة العمودية تغني، فهي جزء أساس. فلو أنهم يعني تخلوا، يعني لو أنهم يعني خيروا بين الموت وبين ترك الخمر لاختاروا يعني أن يموتوا ولا يتركوا الخمر، فأمر عظيم. ولكن الله تبارك وتعالى أخذهم يعني مرحلة حتى عندما جاء التحريم النهائي كانوا مستعدين لترك هذا الأمر. فكذلك كلما القرآن نزل يعني على النبي منجما، حتى إنه كلما يأتي الكفار بشبهة يأتي بها. قال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، قال جل وعلا كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا. جاء القرآن ونزل على هذا النحو ليكون تثبيتا على الذين آمنوا على الإيمان، وهدى وبشرى للمسلمين. وهدى وبشرى للمسلمين، هداية وبشرى لهم، هداية للحق، هداية بيان وهداية توفيق. يعني يجعل الله تبارك وتعالى القرآن بلسم لهم، شفاء لهم، فيهديهم الله تبارك وتعالى به. عندما يسمعوه تطمئن يعني له قلوبهم فيوفقون إلى الخير بهذا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسار. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون، وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. بشرى لهم بما يحمله هذا القرآن من الأخبار السارة من الله تبارك وتعالى لعباده المسلمين، سواء كانت هذه الأخبار يعني ما يحصل له في الدنيا من النصر والتمكين والحياة الطيبة، وما ينتظرهم في الآخرة من الرضوان والسعادة ودخول جنة الله تبارك وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منهم
استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.